السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد من سلسلة خبز الدار. اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا تشكيلة من خبز الزيتون. وصفة بسيطة سهلة واقتصادية. هذا الخبز هذا ممكن نحضروه للغوتي أو الفطور ديال الصباح. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وتعجبكم الوصفة وتجربوها. ونبداو بسم الله بالمقادير. غنحتاجو 500 غرام من الدقيق الأبيض، 150 غرام من الدقيق الفينو، ملعقة كبيرة من الملح، ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، ملعقة كبيرة من السكر. غنحتاجو أيضا ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، والماء الدافئ الكافي للحصول على عجينة متماسكة. الخطوة الأولى اللي غادي نقومو بها، في واحد الوعاء صغير غنضيفو الخميرة الفورية، السكر، ملعقة كبيرة ديال الدقيق الأبيض وتقريبا نصف كاس ديال الماء الدافئ. غنخلطو هذا الخليط هذا جيدا وغنحطوه جانبا دقيقة ولا 2 دقائق، الوقت اللي تذوب فيه الخميرة وتبدا في التفاعل. في هذا الوقت هذا غناخدو واحد الوعاء كبير، غنوضعو فيه الدقيق الأبيض، الدقيق السميد الناعم والملح، غنخلطو جيدا. غنعملو واحد الحفرة في الوسط، غنضيفو زيت الزيتون اللي هو ملعقة كبيرة في الجانب، وفي الوسط غنضيفو الخليط ديال الخميرة والسكر والدقيق والماء اللي حضرناه، ملعقة خشبية أو بسباتولا. كنبداو نخلطو الخليط ديال الخميرة والزيت مع الدقيق، ونبداو في إضافة الماء بشوية بشوية وحنا كنخلطو بيدنا. طبعا اللي بغى يستعمل العجانة ممكن يستعمل العجانة، انا غنعجن غير بيدي اليوم. كنبداو نضيفو الماء الدافئ بشويه بشويه حنا كنخلطو حتى كنحصلوا على واحد العجينه متماسكه. العجينه ما خصهاش تكون لزجه او كتلصق، خصها تكون شويه قاصحه في هذه المرحله هذه. غناخد العجينه فوق سطح العمل او ممكن تعجنوه في القصعه، وغنبدا ندلك هاد العجينه هذه بحال هاد الطريقه هذه. حنا كندلكو وحنا كنضيفو الماء دافي، ما نضيفوش بزاف مره واحده، كنضيفو غير هكذا قطرات صغيره. ملي كنضيفو الماء كنويو العجينه على بعضياتها بحال هكذا وكنبداو نديوها ونجيبوها حتى كتشرب هذاك الماء ونعاودو ندلكو مره اخرى. كنكرروا هاد العمليه هذه حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون رطبه ومطاطيه بحال هذا الشكل هذا، كتولي رطبه بزاف ومطاطيه كيف ما كتشوفوا ما كتلصقش. هاد الخبز هذا ما بغيناهش يكون العجينه ديالو كتلصق، لان غنضيفوا له الزيتون، غنضيفوا له ايضا شويه ديال زيت الزيتون. الا كان اصلا هو لزج وضفنا له الزيت والزيتون غيبدا يتقطع ويلصق لنا في سطح العمل، فكنخليوه شويه هكذا يعني قابط راسو. عندي هنايا الوعاء اللي جمعنا فيه العجينه، غنعمل فيه واحد القطرات ديال الزيت وغنوضع فيه العجينه، غنغطيها بكيس بلاستيكي وواحد المنديل ونخليها تخمر تقريبا واحد 45 دقيقة أو حتى يتضاعف الحجم ديالها. بالنسبة للزيتون اللي غنستعمل أنا، الزيتون عندي هذا منسم في الدار، نسمته كنت عدلته معكم سابقا، منسم بالأعشاب المنسمة بالزعتر بورقة سيدنا موسى أو الرند وأيضا بالثوم. اللي ما عندوش هاد الزيتون هذا اللي منسم ممكن يحضروا بالزيتون العادي، يعني قبض الزيتون الأسود، ضيف له شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الثومه مدقوقه والاعشاب يعني الزعتر وبرقه سيدنا موسى، ويخليه ليله كامله. من بعد ما يقطع الزيتون طبعا قطع صغيره يخليه ليله كامله حتى كيتشرب وكيتنسم هذاك الزيتون ويستعمله. هنا من بعد ما حيتلو العظم غنقطعو قطع صغيره ماشي صغيره بزاف، يعني الزيتونه تقريبا نقسموها على 4. غنحتفظ ايضا بهذاك الزيت اللي كيهبط من هذاك الزيتون حتى هو غنسمو به هذا الخبز هذا.
بالنسبة للصينية اللي غنطيبو فيها هاد الخبز هذا ممكن نستعملو صينية عادية بحال هكدا أو الصينية ديال الباغيت. أنا غنفرش لها ورق ديال الطبخ أو بابي سولفوريزي، ممكن دهنوها بشوية ديال الزيت وترشوا لها شوية ديال السميدة أو الدقيق، لكن كيبقى ورق الطبخ أسهل وعملي. العجينة ديالنا خمرات وتضاعف الحجم ديالها، ما نخليوهاش تخمر بزاف، غير نحسو بها تنفخات وتضاعف الحجم ديالها صافي نحيدوها من الوعاء، نضغطو عليها بحال هاد الشكل هذا بالجوانب باش نخرجو الهواء اللي كيتكون في الداخل ديالها. غنحضروا 4 ديال الشكيلات ديال الخبز الزيتون، فغنقسم العجينة إلى 4 ديال القطع متساوية. بالنسبة للشكل الأول غنحضر منه 4 ديال القطع، فغنقسم جزء من العجين إلى 4 ديال الكرات. غنكرر نفس العملية بالنسبة للجزء الثاني من العجين، غنحضرو على شكل باغيت، فشكلته فحال هاد الشكل هذا غير باش نتفكر بأن هاد الجزء هذا غنعملو به باغيت. الجزء التالي عفوا الجزء الثالث ديال العجينة غنحضرو به واحد الشكيل ديال الخبز ملتوي، فغنشكل هكذا عويدات ديال العجين 4 حتى هما غنحطهم جانبا. بالنسبة لآخر شكل نحضرو به واحد خبز فرنسي ديال الزيتون، غيكون شوية كبير فغنقسم العجينة إلى جزئين فقط. بالنسبة للعمارة ديال هاد الخبز هذا كتبقى اختيارية، أنا عندي هنايا شوية ديال الفرomاج أو الجبن موتزاريلا، شوية ديال الموتزاريلا كريكيبات دوائر، الزيتون طبعًا زيت الزيتون، أعشاب المنسمة اللي هي الروزماري وأيضًا الزعتر، وعندي شوية ديال البصلة وشوية ديال الفلفل الأحمر. كيف ما قلت كيبقى هاد العمارة هادي أو هاد الحشوة هادي أو التزيين اللي غنوضعوه من الفوق اختياري، ممكن تستعملوا الزيتون فقط. بالنسبة للعجينة الأولى أو الشكل الأول غنحضروه على شكل باغيت، فكنطلقوا العجينة على هاد الشكل هذا البيضاوي، كنوضعوا الزيتون في الوسط وكنلفوا، كنشكلوا الباغيت ديالنا أو ميني باغيت. كيف ما كتلاحظوا هنايا كنطلقوا غير بيدنا، ما كنحتاجوش المدلك. كنوضعوا الزيتون وكنلويو بحال هاد الطريقة هادي، في الأخير كنقرصوا العجينة مع بعضياتها باش تلصق وكنشكلوا على شكل باغيت. كنكرروا العملية بالنسبة للقطع ب4، كنعاودو نطلقوها واحد شوية باش ما تجيش غليظة بزاف وتجي طويلة، وكنوضعوها في الصينية ديال الباغيت اللي غطيناها ببابي سولفوريزي أو ورق الطبخ. ممكن نستعملو صينية عادية كيف ما قلت، ماشي ضروري هاد الشكل هذا ديال الباغيت. غندهن هاد الباغيت هذا بشوية ديال زيت الزيتون ونخليه يخمر واحد 20 دقيقة، لأن الجو حار. إلا كان الجو بارد نخليوه حتى يبان لنا خمر وتضاعف الحجم ديالو، عاد ندخلوه يطيب في الفران. نبداو إن شاء الله بالشكل الثاني، غناخد واحد الكرة ديال العجين وغنطلقها على هاد الشكل هذا، وغنبدا نلوي كل طرف ديال العجين غنلويه في الجهة العكسية ديال الطرف الآخر، ومن بعد غنبدا نلوي بيدي بحال هاد الطريقة هادي. وغنبدا نلف هاد العجين هذا على شكل حلزوني بحال اللي كتشوفوا هكذا، وآخر طرف ديال العجين غنوضعو من التحت بحال هكذا، وغنوضع في الصينية اللي غطيناها بورق الطبخ. غنكرر العملية بالنسبة للقطع ديال العجين ب4. غندهن هاد العجينة هادي بشوية ديال زيت الزيتون، وغادي نزين هاد الخبز هذا طبعًا بالزيتون اللي قطعناه مع بعضياتنا. هنايا إلا بغيتو تستعملو الزيتون الأخضر ممكن تستعملوه، أنا كنفضل الزيتون الأسود.
عندي هنايا واحد شوية ديال الفلفل الأحمر الحلو، غنقطعو قطع صغيرة وغنزين به أيضًا هاد الخبز هذا. ممكن تستعملوا قطع ديال الطماطم أو ممكن تستعملوا الطماطم الجافة، حتى هي كتجي زوين في هاد كتجي زوينة في هاد الخبز هذا. وآخر شيء غادي نعملوه هي غنستعمل الأعشاب المنسمة، ممكن تستعملوا طرية أو جافة. عندي هنايا واحد العرش ديال الزعتر، غنقطعو قطع صغيرة وغنزين به هاد الخبز هذا. أيضًا غادي نستعمل شوية ديال الروزماري أو إكليل مريم أو الأزير، غنوضعوه بحال هاد الشكل هذا كيعطي واحد المنظر جميل، وأيضًا كينسم هاد الخبز هذا. غنغطي هاد الخبز هذا بواحد الكيس بلاستيكي وغنخليه حتى يخمر واحد شوية ماشي بزاف، تقريبا 20 دقيقة ماكسيموم، وغنطيبو في الفران. بالنسبة العجينة أو الجزء ديال العجين الثالث اللي قسمناه ل4 ديال الأجزاء، غنطلقوه على شكل خبيزات بحال هكذا تقريبا نصف سنتيم ديال العلو. غندهن بشوية ديال زيت الزيتون، كنضغط على العجينة بطرف الأصابع بحال هاد الشكل هذا، وغنبدأ بالتزيين ديال هاد الخبز هذا. بالنسبة لهاد القطعة هادي غنوضع فيها دوائر ديال الفلفل الحار المرقد. أيضًا هنايا كتبقى هاد المسألة هادي ديال التزيين أو ديال الحشوة اختيارية وعلى حسب الذوق وعلى حسب شنو كاين عندك في الدار. بالنسبة القطعة الثانية غنوضع فيها شرائح ديال البصل وشرائح ديال الفلفل الأحمر، ممكن توضعوا فيها قطع ديال الطماطم الطازجة أو الطماطم الجافة. ممكن أيضًا توضعوا البصل المعسل، البصل ماشي اللي معسل، يعني اللي كيكون طايب مع الزيت وطايب على المهل حتى كيتعسل. وغنضيف طبعًا قطع ديال الزيتون. بالنسبة للقطعة الثالثة غنوضع فيها دوائر ديال الموتزاريلا الطازجة، قطعتهم على جوج لأنهم كبار شوية، وغنوضع شوية ديال الزعتر وشوية ديال الروزماري أو إكليل جبل والقليل من الفلفل الأحمر الحلو غير للون فقط. بالنسبة للقطعة الثالثة غنوضع فيها الزيتون الأعشاب المنسمة فقط. بالنسبة للجزء الرابع ديال العجين غنحضروا به خبز الفرنسي ديال الفوغاس، ونطلق العجينة بحال هاد الشكل هذا على شكل شوية مستطيل، نقطع في الوسط وفي الجوانب بحال الورقة ديال الشجرة. من بعد غادي نجبد العجينة بحال هاد الشكل هذا باش كيتفتحوا هادوك التقطيعات، وغنوضعها فوق الصينية ديال الطبخ، الصينية اللي غتدخل للفران. غنكرر نفس العملية مع القطعة ديال العجين الثانية. غندهن الخبز بشوية ديال زيت الزيتون. بالنسبة للقطعة الأولى ديال الخبز غنزينها بالزيتون اللي حضرناه في الأول وشوية ديال الزعتر اليابس. القطعة الثانية غنوضع فيها الزيتون وأيضا شوية ديال الجبن ديال الموتزاريلا، ممكن تستعملوا أي نوع من الجبن بغيتو اللي كيدوب في الفران. الفران عندي مشعول على درجة حرارة 200 أو 400 فرنهايت. غندخّل هاد الخبز هذا يطيب. طبعًا غنبدا بالخبز اللي صاغبته هو الأول، اللي شكّلناه هو الأول يطيب، غياخد تقريبًا 10 ديال الدقائق. بالنسبة للباكيت غياخد تقريبًا 15 دقيقة. نحاولوا ما نخليوهش في الفران بزاف باش ما يقصحش هاد الخبز ويبقى فتي. فغنطيبوا هاد الخبز هذا ونتلاقاو في آخر الفيديو باش نوريكم الشكل النهائي ديال هاد الخبز.
كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الخبز ديالنا، خبز الزيتون اللي زيناه طبعًا بالزيتون، الفلفل الأحمر، الأعشاب المنسمة، الفلفل الحار، وأيضًا القليل من الموتزاريلا. كيبقى لكم الاختيار نتوما تزينوه على حسب ما بغيتو، تضيفوا إضافات للزيتون اللي كيبقى هو الحاجة الأساسية في هذا الخبز هذا. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. بالنسبة للناس اللي غيسولوني واش ممكن نحتفظوا به في المجمد، طبعا ممكن نحتفظوا به في المجمد، نعملوه في أكياس بلاستيكية، ونهار اللي نبغيوه نجبدوه ونسخنوه في الفران، ماشي بزاف، غير يعني نخليوه من الأحسن يطلق راسو شوية وعاد نسخنوه في الفران واحد 2 دقايق، لأن هاد الخبز هذا ما خصوش يبقى في الفران بزاف لأنه غادي يقصح. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه، كنتمنى أنكم تجربوا هاد الوصفات هذه وتعجبكم وتعجب موالين الدار ديالكم. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.